بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا كنا بدينا في كالكول انتغرال بارتي 1، حنا مازال في بارتي 1. في هاد الفيديو إن شاء الله نشوفو كاتخيم كا. كاتخيم كا هي الغاسين. إمتى كنعرف راسي أنا كاين في كاتخيم كا؟ فيما تشوف الغاسي في دينوميناتور، يعني نتا في الحالة ديال الغاسين. دون سو كا لا كاينة لا كونديسيون، كنا قلنا خص ولا بدا نشوفو لا كونديسيون. لا كونديسيون هو واش الديريفي ديال التحتاني كاين هو الفوق، داكوغ. الا كان الديريفي ديال التحتاني هو اللي كاين الفوق، دونك خاصنا هاد ان دومي اللي كاينه في المقام هنا. دونك الجواب هو غاسين دو اف. امتى كنعرف راسي؟ نعاودو، امتى كنعرف راسي كاين في الحاله الرابعه اللي ديال الغاسين، ملي يكون الغاسين في المقام في الدينوميناتور. فيما يكون الغاسين في الدينوميناتور حاول تفكر في لا غاسين سيل بلاي. الا تحققت لا كونديسيون، الا شنو هي لا كونديسيون سيل بلاي؟ خاص الديريفي ديال هذا يكون هو اللي كاين الفوق ولا نقدر نصايبو. داكوغ، ناخدو اكزومبل. Par exemple, j'ai I, l'intégrale I égale, toujours on travaille avec les fonctions qui sont continues, d'accord. Par exemple, j'ai racine 1 plus 6x dx 5x. Les bornes sont 0 et 1. d'accord. Alors, اش من الحالة هذه؟ حالة ديال الغاسين. ضروري الله يرضي عليكم قلنا في لوطخ فوا كنقولوا كيل كا اي لا كونديسيون، من بعد نشوفوا شنو هي الحالة الثالثة. داكوغ، كاينه كا كونديسيون، لما تحققش كونديسيون كندوزو الحالة اللي موراها، واخا. الوغ سا كيل كا، كا ديال الغاسين باش عرفتوها حيت كاينه لا غاسين في او دينوميناتور، كاينه في المقام. ندوزو لا كونديسيون. شنو لا كونديسيون؟ لا كونديسيون هي الديريفي ديال هادشي اللي كاين داخل، غاسين، واش ممكن نصيبو الفوق هنا. On voit que dérivé de 1 plus 6x, dérivé de 1 plus 6x prime, c'est 6. Alors, maintenant, on dit au carré. D'accord? Au carré, il y a 12x, 12x. D'accord? Il y a le même degré qui rend là. D'accord? Alors, 1 plus 6x carré, dérivé de 1 plus 6x carré prime c'est 12x. Donc حنا بغينا هاد 12x نصيبوها الفوق هنا. الوغ كي غنديرو لا، اول حاجه كنشوفو الرقم ما عندي ما ندير به، انا محتاج ل 12 هما عطاوني هنا 5. دونك جو في سورتير هاد 5 à l'extérieur. مي شكون اللي عطانا لا بيرميسيون؟ سي dx. دونك i égale 5 l'intégrale 0 1 x racine de 1 plus 6x carré dx. Alors حنا قلنا بغينا 12. Mais غنجيبو 12، on va multiplier ici par 12 et automatiquement كنديرو l'inverse. alors واش 12 كانت عندنا ولا غنزيدوها؟ الا كانت عندنا كنخرجوها برا، بغينا اما شي عدد كان عندنا هنا ما بغيناش كنخرجوه برا، داكوغ. مي 12 بغينا حنا نحطو 12، ما كانش عندنا، دونك كنحطو هنا 12 اي او ميم طون كنحطو برا l'inverse ديالو، داكوغ. الوغ حنا صايبنا 12 x. دونك i égale 5 sur 12 les bornes 0 1. 12x قلنا هي 1 plus 6x carré prime sur racine de 1 plus 6x carré dx. Alors, je sais jusqu'à maintenant, صايبنا f prime et puis la racine de f. Il nous reste le nombre. Alors, comme le nombre, le nombre se lit 1 demi parce que se trouve dans le dénominateur. Mais du coup, je lis 2, 1 demi. Donc, on a محتاجين 1 demi, d'accord. Le 1 demi غنزيدها من عندي. Alors, il y a 5 sur 12 fois l'intégrale 0,1, 1 plus 6x carré prime sur racine de 1 plus 6x carré dx. كاين اللي كيقول كيقرا هادي 2، الله يرضيك قراها 1 demi، هادي راه 1 sur 2 سي با 2. نقراوها 2 الا كانت في النيميراتور، العاده كيكون في الدينوميناتور كنقرا ب 1 sur، داكوغ. دونك حنا شنو خصنا 1 demi. الوغ غنحطو 1 demi، داكوغ. l'inverse de 1 demi ça fait 2. صافين اللي زدناه كنحطو برا اوتوماتيكمون لانفيرس ديالو. دونك اي ايغال 2 مع 12 مشات بحالها بقات 5 سور 6. هادي اف بريم سور 2 راسين دو اف هي راسين دو اف، سي راسين 1 بلس 6x كاري لي بورن 0 et 1. alors bien sûr كتعرفوا تعوضوا لي بورن. alors on remplace i égale شنو قلنا في الفيديو السابق الله يرضي عليكم، قلت لكم ردوا البال مع هاد لو ميشون نيميرو 2. Méchant numéro 1, le moins, de mal. Méchant numéro 2, c'est le coefficient. Plupart qui dit le 5 sur 6, mais qui touche les parenthèses. En de grandes parenthèses. Alors, on remplace x par 1. Qu'est-ce qu'on trouve? Racine de 1 plus 6 fois 1 carré. Moi, racine, on remplace 0, 1 plus 6 fois
0 carré. D'accord? Donc I égale 5 sur 6 facteur. Racine de 1 sur 7, 6, 1 et 6 plus 1, ça fait 16. Moins racine de 1. D'accord? Donc I égale 5 sur 6 facteur racine de 7 moins 1. واضح مزيان. اذا قلنا امتى كنفكروا في الحاله ديال الغاسين الا كان الغاسين كاين في دينوميناتور. ناخذ شي مثال اخر واخا ناخذ باغ اكزومبل جي ايغال باغ اكزومبل عندنا هنا غاسين x بلس 3 دي x هنا 4 ناخذ moins 1 et 1. On peut remplacer moins 1, c'est moins 1 plus 3 c'est 2, donc c'est pas un problème. الوغ اش من حاله من الحالات هذه؟ هذه حاله ديال الغاسي قلنا توجور الله يرضي عليكم الا تعلمتوا هذه راه ربحتوا بزاف د الحوايج. كا كونديسيون من بعد نشوفوا شنو هي الحاله الثالثه. كا كونديسيون سي كيل كا سيل فو بلي. كا ديال الغاسين باش عرفتوها لا غاسين في كاينه في دينوميناتور في مي يكون الغاسين في دينوميناتور سي لو كا دو لا غاسين كاري الا تحققت لا كونديسيون. شنو هي لا كونديسيون؟ خاصنا الديريفي ديال هذا هو اللي يكون الفوق. شحال ديريفي ديال x plus 1 هي x plus 3 pardon prime c ça fait 1. donc on a besoin de 1 هنايا. donc هاد الرابعه واش عندي به الغرض؟ ما عندي ما ندير به. donc غنخرجوا فين؟ à l'extérieur. donc j هنا moins 1 هنا 4 تولي 1 racine de x plus 3 dx. راح نحصلنا على 1 اللي بغينا. donc j égale 4 facteur moins 1 تولي شحال x plus 3 prime sur racine de x plus 3 dx. دونك شنو خصنا مازال؟ قلنا خصنا 1 sur 2. شنو قلنا قبيله؟ ما تقولش لي خاصني 2، خاصني 1 sur 2. علاش كنقراو 1 sur 2؟ باسكو هاد سو نيميرو se trouve au dénominateur. دونك غنديرو 1 demi وبرا غنضربو فاش شنو لانفيرس ديال 1 demi هو 2. 9 fois 2 بحال شي لعبه. داكوغ جي ايكال هذا ولا 8 اف بريم سور 2 راسين دو اف. هي اف بريم سور 2 راسين دو اف هي شحال؟ racine de f. Très bien. Donc c'est racine de x plus 3 moins 1, 1. Donc on remplace, vous devez faire attention aux coefficients. On remplace 1 plus 3 c'est 2, ma racine ça fait 1 plus 3 c'est 4, ma racine c'est 2. Moins 1 plus 3 c'est 2. D'accord? Très très bien. إذا فهمنا الحالة ديال الغاسين. قلنا إمتى تكون الحالة ديال الغاسين؟ إلا كان عندنا شنو؟ كان عندنا غاسين أو دينوميناتور. نزيدو شي مثال آخر. ناخدو مثلا كا égal l'intégrale racine de e 2x plus 4 dx هنا 4 exponentielle 2x. داكوغ يلا الابطال ديالي. اش من حاله من الحالات؟ قلنا توجور كا كونديسيون. لما تعلمتيش هادي راه ما تتعلمش داكشي اللي جاي. داكوغ كا كونديسيون سي كيل كا سيل فو بلي؟ كا ديال اكسبونسيال ديال اش؟ ديال غاسين. علاش غاسين؟ حيت سوتروف او دينوميناتور. كنسمع شي واحد يقول لي مسيو لا كان في النيميراتور في مي يكون غاسين في النيميراتور رجعو بويسونس صافي كيما شفنا في الفيديو السابق. الوغ كا ديال غاسين شنو هي لا كونديسيون؟ كونديسيون هو قلنا الكا هو ديال غاسين. لا كونديسيون خص الديريفي ديال هذا لداخل نحاولو نصيبو الفوق. شحال الديريفي ديال هذا؟ او دو زيكس هي 2 او دو زيكس. داكوغ ديريفي دو 4 سي 0. دونك حنا محتاجين هنا 2 او دو اكس. شنو عندنا هنايا؟ عندنا 4 نقدروا نديرو منها 2. دونك اون فا با فير سورتير 4 على الاكستيريور كلها غنخرجو غير 2. دونك كا ايكال متفقين لي بون 0 1. داكوغ 0 1 تولي 2 او 2 زيكس racine e 2x plus 4 dx. متفقين؟ اذا ملي كتكون فاهم غتبان لك شنو خصو يدار. دونك كا ايكال 2 شنو خصنا مازال؟ 2 او 2 x سي او 2 x plus 4 prime sur racine ديال e de x plus 4 dx. شنو قلنا خاصنا 1 sur 2. 1 sur 2 l'inverse ça fait 2. D'accord? Donc k égale 4 la racine e de x plus 4 0 et 1 et on remplace 4 facteurs, on remplace 1 tous les racines de e2 plus 4 moins racine de e de 0 ça fait 1 plus 4. Donc k égale 4 racine de e carré plus 4 moins racine de 5. إذا الحمد لله سالينا الحالة الرابعة ديال الغاسين. دونك إمتى كنديرو الحالة ديال الغاسين؟ إلا كان غاسين كاين في دينوميناتور. إذا إن شاء الله الفيديو القادم شوفوا الحالة رقم 5 والحالة رقم 6
ونحاولوا قدنا الوقت نديرو حالة 7 تاهي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في رعاية الله.